مرحبا بكم في هذه الفقرة، فقرة مرحبا بكم في هذه الفقرة حول التيوريم دو لا فالور انترميديير. غنقترح لكم بعض التمارين. دابا التمرين الأول قالك سوا اف فونكسيون continue sur le segment يعني على القطعة AP tel que f de P أكبر من P au carré et f de A أصغر من AP en utilisant le théorème, en utilisant le TVI, le théorème de la valeur intermédiaire sur la fonction G telle que G de x est égal à f de x moins px, montrer qu'il existe un élément C appartient à l'intervalle AB tel que f de C est égal à BC. اش قلت لكم انا هاد السي هادي كتردوها اكس. غنديرو مثلا هو ما كانش عاطينا هاد جي دو اكس، ما كانش عاطي لينا. اش قلت لكم سي غردوها اكس، اش تولي اف دو اكس ناقص تساوي بي اكس. بي اكس يعني اف دو اكس ناقص بي اكس كتساوي زيرو، وغتعتبر هادي جي دو اكس. هاي فاهمين دابا؟ هادي الا ما كان عاطيك التعبير هذا باش تجبدو عقلوا السي ولا الفا كترد اكس. عقلوا دابا نخدمو دابا التمرين على بركة الله. شنو نقول؟ نقول اون اف fonction continue sur AP et هادي نديرو x يؤول إلى f. on a x يؤول إلى f et x tend vers bx fonction continue sur R est particulier sur AP. متفقين دابا فهاد؟ متفقين. شنو هو دابا ندوزو واحد الشرط الثالث. دابا شنو نقولو؟ دو est comme différente كفرق هي différente de deux fonctions continues. on a g de x une fonction continue. ولا شوف إما تقولو دو est comme deux fonctions comme la différence de entre la différence هي فرق la différente entre de deux fonctions entre deux fonctions
fonction continue sur AP Centuria. Et comme la différence entre deux fonctions continues sur AP, alors G continue sur AP. صافي هاد التسريج دابا بنادم ماشي متفقين دابا في هادي متفقين هادي زعما كاين كدالتين متصلتين كفرق دالتين متصلتين على ابي فان جي متصلة على المجال ابي هادي كونتيني سور ابي دابا هذا الشرط الاول حقا الشرط الاول ديال الاتصال الشرط هذا تقول اي اون G de A est égal à F de A moins PA. Oui, G de B est égal à F de B moins P au carré. تابعي عندنا F de A صغر من AB يعني F de A ناقص BA صغر من 0 وعندك F de B كبر من بي او كاري يعني اف دو بي موان بي او كاري كبر من 0 غتكتب هكا تكتب اون غتكتب هادو غتكتب دو اف دو هادي غتعطيك يعني جي دو ا صغر من 0 هادي غتعطيك جي دو بي كبر من 0 دو جي دو ا فوا G de P أصغر من 0 غتكتب alors selon le TVI il existe واحد C appartient à l'intervalle AB tel que F de C كتساوي PC صافي d'où selon le TVI عشني TVI هي théorème de la valeur intermédiaire نتوما تكتبو هكا الامتحان d'où selon le théorème de la valeur intermédiaire il existe واحد C appartient à l'intervalle AB tel que F de C كتساوي B صافي وغتساليو هانتوما سالي دابا التمرين دابا ندوزو واحد التمرين آخر نفتح الصبوار باش ندوز لكم واحد التمرين آخر دابا ندوز واحد التمرين آخر دابا قالك montre que l'équation suivante admet au moins deux solutions. Attends, donc montrer que l'équation suivante admet au moins des solutions sur I. الحالة الأولى أعطيك جوج سينيس إكس ناقص إكس ناقص واحد تساوي 0 إي هي 0 بي سير 2. الحالة الثانية إكس أس 5 ناقص إكس 4 ناقص 2 تساوي 0 وعطيك إي هو الانترفال أوفير 0 2. سمحوا لي ديرها زائد هنا كاينه زائد. شنو غتقول شوف انا نشرح لكم واش غتقول اول حاجه اون بوز f de x est égal 2 sinus x plus x moins 1 était moins 1 صافي. دابا خاصك تبين ان f de x تساوي صفر. تقبل الحل على الاقل شنو غتقول اون ولا دير هادي تقول اون x tend vers
de sinus x, fonction continue dans l'intervalle R est particulier dans I. Je boule et x tend vers x plus moins 1, fonction polynôme. Alors, il est continu sur R est particulier sur donc R est particulier sur I. Est particulier sur I. تقول d'où et comme عشان تقول comme somme ولا comme produit comme somme يعني كمجموع deux fonctions continues sur I, alors f est en fonction continue sur I. Sur I. شرط f de 0 شحال كتساوي؟ هي ناقص واحد. f ديال بي سير 2 شحال كتساوي؟ ملي غتحسب هادي ملي تعوض اكس بي سير 2 غتخرج لك 2.57. هادي صغار من 0 وهادي كبر من 0. دو f de 0 f de pi sur 2 صغار من 0. غتقول alors selon le TVI, une théorème de valeur intermédiaire, l'équation jauge sinus x plus x moins 1 admet en moins de solutions sur I. صافي وغتسكت. خاصك تكمل. Selon le TVI, l'équation de sinus x plus x moins 1 est égal à 0 admet au moins des solutions sur I. دابا كفاية ما نكتبهاش ليكم حتى نقدم في الفقرة. عقلوا غتقول alors selon le TVI l'équation هادي تساوي صفر admet au moins des solutions sur I. متفقين في الفقرة؟ متفقين. دابا غندوزو الفقرة أخرى. دابا غندوزو السؤال هذا ثانيا. ناقش جوج هادي. اش تقول؟ غتقول on pose f de x كتساوي x à la puissance 5 moins x à la puissance 4 moins 2. اش تقول؟ on a f une fonction polynôme alors il est continu sur R est particulier sur I. غتقولوا لي I fermé 02
عرفتي اش فيها المينال؟ حقاش شرحتها لكم، حقاش كاينه صورة صفر وصورة جوج. كاينه تقول A on a f de 0 سهلة، 0 ناقص 0 ناقص جوج هي ناقص جوج. et f de 2 2 à la puissance 5 moins 2 à la puissance 4 moins 2 est égal. هذه كبار من 0 وهذه صغار من 0. دو غتكتب دو f de 0 f de 2 أصغر من الصفر. Alors selon le TVI l'équation هذه تساوي صفر admet au moins des solutions sur صافي. دو غدير دو selon le TVI f de x كتساوي 0 f de x انا نكتب لكم كتساوي 0. ça veut dire x à la puissance 5 moins x à la puissance 4 moins 2 est égal à 0 admet au moins des solutions sur, et ça باش تكتب هاك admet au moins des solutions sur i. هكذا غادي تسالي هاد الواجب صافي. هكذا غادي تسالي من فقط هكذا صافي. دابا سالي من التمرين. دابا ندوز واحد التمرين تطبيقي اخر. ندوز واحد التمرين اخر. الشرط الاول فالتقبل الحل على الاقل ادمي او موان دي سوليسيون هو الاتصال. الشرط الثاني اف دو باسك بينا سالبه. كاين شنو هاد المراحل صافي. دابا ندوزو واحد الفقره تاع المعادله تقبل الحل الوحيد. تقبل الحل الوحيد مثلا قال لك montrer que l'équation suivante admet une seule solution, une seule solution dans I. Attaque I, attaque x à la puissance 4 plus 2x au carré moins 3 est égal à 0. I ou l'intervalle 0 racine de 2. attaque cos x زائد 1 على 2 كتساوي x. I هو 0 في سير 3. اش تقول؟ صوت لي مزيان. نشوفو الحل. وشنو نديرو اون بوست f de x est égal x à la ديما خصنا نديرو نضع f de x تساوي x à la puissance 4 moins 2x au carré moins 3. دابا غتولي عندك معادله f de x تساوي 0. متفقين؟ اش غدير؟ غتحقق الشرط الاول الاتصال. تقول on a f une fonction polynôme alors il est continu sur l'intervalle I اللي هو تيساوي 0 racine de 2. الشرط الاول. الشرط الثاني شنو هو الرتابه. الشرط تقول اون اف اون باش الشرط باش الرتابه باش تسبق الاشتقاق. بالاشتقاق تقول اون اف une fonction dérivable sur I. Alors f' de x chaque كتساوي x à la puissance 4 plus 2x au carré moins 3' est égal
4x à la puissance 3 plus 4x. حقاش هادي جوج هي 4x ناقص 30 ناقص 0. متابعين دابا في هاد الاشياء. هنا نعملو ب 4x هي 4x عامل x او كاري ناقص 1. دابا غندير جدول الاشارات تاع هادشي. غنشوفو اف بريم فاش كتعادل. اف بريم متى كتساوي 0 ملي كتكون 4x عامل x او كاري زائد هادي زائد ماشي ناقص ياك زائد زائد 1 تساوي 0. تكافئ أن x 4x تساوي 0 و x أو كاري بلس 1 تساوي 0. هادي ميمكنش تساوي 0 لا يمكن لحقاش x أو كاري زدتي على 1 ميمكنش تعطيك 0. غنشرح لكم. وحلوا المعادلة x أو كاري زائد 1 تساوي 0. اش غدير؟ x أو كاري تساوي ناقص 1 باش حيد أو كاري غتولي تدخلو جذر. هي تولي اكس تساوي جذر ناقص 1. عمرك شي جذر كيكون ناقص 1 الا الف. في هاد الحاله ميمكنش. في هاد الحاله المعادله ميمكنش. انا بينت لكم علاش. اكس او كار زائد 1 تساوي 0 يعني اكس او كار كتساوي ناقص 1. بغينا نحيد او كار ندخل لها الجذر. الجذر عمره ما كيكون جذر وسط منه السالب. هادشي ميمكنش نحلو هاد المعادله. يعني اكس غتصير في الاخر زيرو. ملي عطات اكس في الاخر زيرو غنديرو جدول الاشاره. هاو جدول الاشاره انا غندير لكم هاو هنا اكس اف بريم دو اكس اف دو اكس. هاي هادي زيرو هنا إشارة عكس إشارة إشارة عكس إشارة أي إشارة أي 4 إشارة 4 زائد عكس إشارة أي ناقص. هنا موالفين هنا بليس لافين. هنا غنديرو الدالة تناقصية. هنا اف ديال زيرو هنا تزايدية. حسبو اف ديال زيرو عندنا زيرو ناقص هي ناقص 3. هاهي ناقص 3 حسبناها من عند اللي مشكو اكس طونفير بليس موالفين غتاخد أكبر أس هي اكس أس 4 موالفين أس 4 تاك بليس لافين. اللي مشكو اكس طونفير بليس لافين هي غتاخد أكبر أس هي تاك بليس لافين. هكذا صافي غادي تسالي من هاد الفقرات. نقولو دو اف كي ندير على المجال زيرو جذر جوج. شوفو المجال زيرو جذر جوج كينتمي للمجال زيرو بليس لافين. دو اف اي strictement croissante dans l'intervalle I. dans I اللي هو تيساوي زيرو بيصير لا زيرو راسين دو دو. متفقين. دابا بقات خصنا نحسبو اللسان هذا بقات خصنا نحسبو اف ديال زيرو اف ديال جذر جوج. حنا نحسبوها اجي نحسبوها هنا حقاش زعما كاين تستاجي نحسبوها هنا. غنقولو اون اف ديال زيرو ايتيكال هي ناقص 3 اصغر من صفر. اف ديال جذر جوج ايتيكال هاد اف ديال جذر جوج نحسبوها في كالكول. هي جذر جوج أس 4 ناقص جوج جذر جوج ناقص جوج جذر جوج أو كاري ناقص 3 زائد. سمحولي زائد ماشي ناقص. زائد تندرت في كالكول ناقص 5. عطاتني في الاخر 5. هادي عطاتني في الاخر 5. 5 كبر من زيرو. اذا اف ديال زيرو اف ديال جذر جوج اصغر من الصفر. دو غادير دو سولون لو تي في اي l'équation x أس 4 plus 2x au carré moins 3 est égal à 0 غتكتب هنا admet une seule solution identique صافي. غتكتب دو selon le TVI l'équation x أس 4 moins 2x au carré moins 3 est égal à 0 admet une seule solution identique صافي. متفقين دابا في هاد متفقين. دابا غندوز للثاني اللي هي هاد.
دابا في هادي اش خصنا نديرو؟ دابا في هادي اش خصنا نديرو؟ خصنا نديرو اون بوز، يعني نضع اون بوز اف دو اكس كتساوي واش قلت لكم؟ هي كوس اكس زائد واحد على جوج ناقص اكس. هاد اكس كتساوي في الطرف الاخر، لحقاش خص ضرب المعادله خص ضرب تكون في الاخر كتساوي صفر. غتقول دابا on montre que غتكتب لنا on montre que l'équation f de x est égale 0 admis. شنو غنكتبو هكا؟ انا غنكتبها لكم هنا. غنكتب on montre que l'équation f de x est égale 0 admet au moins des solutions. لا admet une seule solution، سمحوا لي admet une seule solution dans I. صافي. اش غدير دابا؟ غدير دابا الاتصال اون اكس طونفير، لحقاش دابا هادي ماشي ديال الحدين مركبين في جدول كوس اكس فونكسيون continue sur R et particulier sur I. sur I اللي هو كيساوي المجال المغلق 0/3. خاص ضروري تغلقو. et on a x tend vers واحد على جوج ناقص x fonction continue sur l'intervalle fermé 0/3 car la fonction est polynôme. تقدر دير بين قوسين car la fonction car x tend vers واحد على جوج ناقص x est une fonction polynôme. سمحوا لي غنعاود نكتبها. car هاهي car x tend vers واحد على جوج ناقص x x est polynôme. هاي est polynôme. غتقول est comme est comme deux fonctions est comme somme يعني كمجموع deux fonctions دالتين continue sur 0/3 f est une fonction continue sur 0/3. غتسالي دابا اش قالك الشرط الثالث شنو هو؟ الراتب اف بريم دو اكس كتساوي كوس اكس بلس 1 سور 2 موان اكس بريم. شحال الشقه ديال كوس اكس؟ هو ها شوف دايره مثلثيه، هنا كوس هنا موان سين هنا سين هنا موان كوس. هاد الشقه كيدير لك غادي بحال السيرطه نازل، الشقه كتبقى دريب كتبقى نازل. الشقه ديال الدريب ديال كوس هو موان سين، يعني موان سينيس اكس. الشقه ديال واحد على جوج زيرو موان زان، يعني اتيغال موان فاكتور دو سينيس اكس بلس 1. متفقين دابا فهاد؟ متفقين. دابا خصنا ندير سؤال. عندك سينيس اكس قاعده اونكادغي بين موان زان
و 1 يعني سينيس إكس بلس 1 أونكادغي ب 0 2 لحقاش ناقص 1 زائد 1 هي 0 فاهمين في هاد ياك يعني ناقص سينيس إكس زائد 1 إلى أونكادغي أونتر 0 et moins 2 هانتا سالي دابا بهادي متفقين دابا في هادي حنا سالين دابا بنادم متفقين شنو غنستنتجو غنمسح عاد نقول لكم الناس الاستنتاج غنقول دو اف اي اون فونكسيون كي ندير اون فونكسيون كي ندير دو اف كي ندير اون فونكسيون هذيك خرجتنا محصورة بين 0 ناقص 2 شنو نقول دو اف une fonction décroissante. Strictement décroissante. Strictement décroissante. Strictement décroissante. Décroissante. Sur I. تعرفين دابا فهاد تعرفين ستريكتومون ديكروازون سور I ستريكتومون تعرفين دابا فهاد وي دابا اش بقات لينا دابا بقى لنا خصنا نحسبو اف ديال 0 اف ديال بي 3 غتقول اون اف ديال 0 ايتيكال اف ديال بي 3 ايتيكال كوز 0 نحسبوها كوز 0 هو 0 هو 1 تحسبها في كالكول هي 3 على 2 هذه 3 على 2 3 سور 2 غتحسب دابا اف ديال بي على 3 هي كوس بي على 3 زائد 1 على 2 ناقص بي على 3 ناقص 0.04 ناقص 0.04 هذه كبر من 0 وهذه صغر من 0 دو اف ديال 0 اف ديال بي سور 3 أصغر من الصفر متفقين دابا فيه دابا غنمسح الصبور باش نكمل لكم جاوب غنمسح هاد الصبور باش نكمل لكم هنا جاوب غنقول الناس سالين الناس الاتصال والراتب هو تقول دو غتقول دو selon le TVI l'équation f de x est égal à 0 admet une seule solution dans I. F de x est 0, ça veut dire cos x plus 1 sur 2 est égal à x admet une seule solution dans I. صافي هاد التساليك دابا نهاية متفقين دابا في هاد الفقرة متفقين هكذا قد انتهينا من هاد التمارين هادو في حصة مقبلة غندوزو لشي تمارين أخرين.